ما في شيء اسمه جنون. كلمة جنون مش مصطلح علمي وعنده مفهوم سلبي. لما عم تجربي تحكمي حدا انه هيدا الشخص مجنون، عم تقولي انه هيدا الشخص غير طبيعي، وما في شيء اسمه طبيعي بالنهاية. اسمي دكتورة ثريا كنفاني وشغلتي معالجة نفسية. العلاج النفسي هو علم التعرف والمعالجة الصعوبات النفسية من خلال تحدث مع معالج نفسي. هلأ الشخص بيتعلم كيف يتفهم حياته ويتحمل المواقف الصعبة، وكمان بيتعلم كيف يتعرف على مشاعره وأفكاره وسلوكياته الحقيقية. أكثر المشاكل النفسية هي الاكتئاب، التوتر، القلق، المشاكل العاطفية والمشاكل العائلية. في كتير أشياء بيصيروا عنا بالمجتمع العربي، بس نحن ما بنحكي فيهم. ما بنحكي فيهم عشان عيب، عشان ما بدنا حدا يعرف أنه هيك عم بيصير بالعائلة عنا مثلا، أو عنا معتقد أنه لازم ننطر لآخر شيء لكل شيء يكون سيء بحياتنا قبل ما نروح نشوف معالج نفسي، وهذا الشيء كتير غلط. كل شيء اللي بنسمعه انه خاص مثلا sexual assault من العائله، incest بالعائله، هول كله بيصيروا كل يوم. 1 in 4 people are sexually assaulted by family members per day. ما بنحكي فيها اكيد لا، انه نحن عنا هيك شيء بالمجتمع العربي، اكيد لا. لما بتحسي حالك عم تجربي تسيطري على حياتك بزياده عن اللزوم وبطريقه عن جد ما عم تقدري، عم تحطي كتير بريشر على حالك، وهيدا الشيء بيأثر عليك كل يوم أكتر وأكتر. لما بتكذب على حالك أنه مثلا إذا في شيء بيضايقك وفجأة صرت عم تقول لحالك أنه لا هيدا الشيء ما عم بيضايقني أبدا، هيدا إنكار. إذا منروح قبل ولما منحس بشيء أنه حتى بشيء كتير بسيط أنه ما عليه، إذا منروح منشوف معالج نفسي تنوقف سنوبال إفكت. ما في شيء اسمه ما لازم تفكر هيك، ما في شيء اسمه ما لازم تحس بهيك. احساسك وافكارك لإلك، يعني بحق لك يكون عندك كل هالافكار وكل هالمشاعر، بس لازم نسيطر على كيف نتصرف من هول المشاعر ومن هول الافكار. بصراحة أنه ما في يكون صحة نفسية بلا صحة جسدية، وما في يكون صحة جسدية بلا صحة نفسية. بالنهاية الدماغ هو عضو، مثل ما أنت بتروحي عند طبيب تطمني على قلبك، على كبدك، على شو ما يكون، أنه لازم نفس الشيء تروحي على معالج نفسي تطمني على صحتك النفسية. العادات السيئة هي قلة النوم، كثرة الشغل مثلا، أو إهمال النفسي، الإرهاق، قلة الرياضة، الأكل الغلط، قلة التوازن في الحياة، إنكار العوارض النفسية، أنه كل هول بيأثروا علينا. في فرق كبير بين تساعدي شخص كصديق أو تساعدي شخص كمعالج نفسي. أنه كصديق أكتر شيء شخص فيه يعمله هو أنه تكوني موجودة لهم، تتحسي معهم. بس إذا عم تحسي حالك أنه صار الموضوع معقد زيادة، لازم قد ما فيك تساعديهم يروحوا يلاقوا معالج نفسي. في كتير عالم بيجربوا هيك يخترعوا براسهم انه شو حيصير اول جلسه، بس من بعد ما نخلص الجلسه بيقولوا لي انه حياة الله ما حسيت انه هيدا الشيء حيصير ابدا، ما حسيت حابكي، ما حسيت ححس بشيء، ما حسيت اصلا انه حاحكي. فما فيك ابدا تجهز حالك، بس اهم شيء انه تكون صريح مع المعالج النفسي. صراحه بحس المجتمع معود هيك. من زمان ما كنا نعرف شو اسمه علاج النفسي، وهلأ بلشنا نفهم إنه هي قلة وعي من المجتمع تبعنا. كل ما زدنا الوعي كل ما الشخص بيتقبل العلاج النفسي، وكل ما المجتمع بيتقبل العلاج النفسي. Oh wow, we started recording. Look at that. No pressure there, guys. Are we like doing one of these now too?